تلبس كلاب زيك وانا كمان بدي البس كلاب زيك. سكوتر. لا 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 لا. قومي يا ستي ماسة جيبي لي كاسة مية تشربها عطشت. مش فاضي مش فاضي بلعب. شايفتيني بلعب؟ روحي جيبي يا ستي كاسة وتشرب عطشان. انت روحي لحالك جيبي مية. شوف عيب لازم تغتبي الكبير. ليه؟ ما انا كبيرة بنت ضيفة عندي سكيني. يلا كفي العيب. ستة والله مش فاضية ستة. زينت خلص ما بديش اياها ماسة خليها تسافر على الامارات. اللي جاي عندي هيدا بدكم اجيب مي ماسة. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم بلاش تجيبي لي. يا الله يا رب تعينني. يا الله بسم الله الله اكبر. يا رب تعينني يا رب. يا الله شو نسوي. هذا جيلها اليوم ما نفعوش. ما فيش احترام للكبير. تيتا! مرحبا تيتا. مرحبا تيتا. وين رايحة يا تيتا؟ رايحة اشرب مية تيتا. أنا بجيب لك مية. وين؟ على المطبخ. روح جيبي لي. تاحل تاحل تعالي يا تيتا. يلا. شو بدي أسوي؟ ماسة؟ ماسة؟ ليش هيك بتسوي لتيتا؟ ما بتحترمي تيتا؟ ليه ما جبتي لها مي؟ عيب هالضيوف تيتا. لاني انا جابالي انا مش فاضي. طيب يا ماس انا بجيب لها مي. تفضلي يا تيتا. شكرا يا تيتا. الله يسكيك خليك تشبوك حبيبتي. الله يرضى عليك. شكرا شكرا. صحة وعافية تيتا. انت اشطر من ماس. ماس بتلعب ما هيش قادرة تجيب. انا مش فاضي بلعب كان. الله يسامحها ماسة. الحمد لله. ما تزعليش من ماسة يا تيتا. ان شاء الله بتتوب وما بتعيدها. ماسة حبيبتي ليش هيك عملتي؟ حرام. هاي تيتا كبيرة في العمر لازم تحترميها. هي ايدها مكسورة يا حرام. ضبط فيها وهي تقشط بالارض. وقعت على الارض. لما تكبري زيها الله بيسر لك اشياء ما بتحبيها وناس ما بيسمعوا كلامك. صح كلامك يا سوا. ما رح أعيدها حبيب. رح أتوب. أجي استغفر الله العظيم عشان ربنا يساعدك. صلي يا حرام حرام اللي قاعدين مصلين. بلعب يا ست. يا ست شوي شوي. ليش هيك بتنطي وتخلصي الصلاه بتلعبي؟ ليش بتزعجيني بالصلاه؟ مش صابر تخلصي الصلاه بتنطي؟ انت شطوره بتلعبي نط نط نط. جاباني العب يا تيتا. ما انت دائما تلعب. ايش في يا تيتا؟ بضل اصلي وهي تنط فوق راسي وقدامي وتنط وتنط بتهداش. بس ليش هيك يا حبيبتي؟ ما بيصلني جاي ستو. حتى اللي بيصلوا ممنوع تلعبوا قدامهم. اللي بيصلي ما بصير يتجنن الكبير. الله بزعل منا. بكره بس تكبري بدك تصيري عجوز وبعدين الاطفال بيسهلوا عاملوكي هيك. بدي اياكي اشطر وحده يا ماس حبيبتي. يلا روحي بوسي ايد تيتا. لازم احترام الكبير. تيتا انا اسفه يا حبيبتي. شكرا يا تيتا. شكرا. الله يستر عليك يا زلمه. بهمش يا حبيبتي. الله يستر عليك. عارف تتعلم وتكبر بس تصير شطوره. يا اطفال لازم تحترموا الكبار عشان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا
من لم يرح صغيرنا ويوقر كبيرنا ويأبر بالمعروف وينهى على المنكر. مرحبا تيتا، كيفك؟ الحمد لله يا ست. شو أخبارك؟ هاي حلوة زيك يا تيتا. زيك انت يا ست. أنا مش حلوة، أنا خطيرة تدور عليك انت، ما شاء الله عنك. لا بتضلك حلوة. تسلمي تسلمي تسلمي. هذا أصلا الوجه هيك من تعبك من أولادك. ولا شو بدها تسوي الواحد؟ هذا كل الأجر عند ربنا. تسلم يا ستي. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك وشير وسبسكرايب. يلا باي.